الكايتون ماشي معقول، الانسان يحترم شويه، ولكن بالنسبه عرفتي حنا مغاربه الاكل المغربي راه عرفتي كيزين كيجي، لا جاب سكسو ولا جاب شلاضه ولا جاب، ماشي مشكل، غير الانسان يحترم الجيران. الكياتن لا، الكياتن لا، الانسان يدير باراسول ديالو، يدير شي حاجه محترمه ما يتعداش، المهم الانسان يحترم الحريه ديالو كتنتهي عند بدايه الحريه ديال الاخرين، ما يتعداش على الاخرين، المجال ديالو يستغلو احسن ما يمكن وصافي. كاين اللي كيدير جوج باراسولات، كيدير جوج ليزارات، مدرقين مدرقين معاهم وليداتهم كدا. واخويا شنقول لك اخويا، البحر هذا راه هو هذا البحر، شنقول لك اخويا، ما نخبي عليك حتى شي حاجه اخويا، هذا هو البحر مع وليداتهم، كاين اللي كيدرك، كاين اللي كيدير شي حاجه اخرى من غير هذاك الشيء ديال اللي كيدرك، راك عارف اخويا، كاين اللي ما معاش كاع الوليدات، معاه هو وصاحبته، كيدرك كيدير باراسول، كيدير داك الشيء ديال الريط، كيدرك هذاك الشيء وكي، راك عارف انت وكمل انت من عندك. حنا ولينا كنجيو البحر كنشمو ريحة الحوت، اللي كيدير كسكسو، ما فاهم، ما بقيناش فاهمين حنا وجايين كنعومو ولا جايين مغدين في الدار، كان البحر راه كتجيب لي غير ساندويش، لي باط، فهمتي شي حاجة ديال البحر، ما نجيب الحوت. ما يمكنش، ولا كيجيبوا الدلاح كيوسخوا غير البحار وداك الشيء، يعني ما تبقاوش تجيبوا معكم الحوت، ما تبقاوش تجيبوا الماكله اللي ما لايقاش للبحر، لكن انتوا غتغداو في شي بلاصه عاد تجيو للبحر، يعني البحر راه كتجي كتعوم كتشوف. كنشوف شي واحد هنا نازل بحال زي مخيم، بحال زي البحر نعلي، بحال زي ساكن فيه مره، زي بوطا، زي كيطيب، زي بريت، زي نعلي الصراحه بنادم واخا يجي مع داك الشيء، ولكن خاص الرمله نعلي كتبقى مكرفسه بزاف، نعلي هذوك صحاب النظافه مساكن هما اللي كيتكرفسوا بزاف، كيجيو مع الصباح في العشيه كيبقاو يضربوا في التماره، نعلي نحاول شي واحد جاب شي لعيبه معاه يجيب شي بلاستيك ويحط في هذاك الزبل كامل، نعلي فهمتي باش يبقى الشاطئ يشوي زوين، نعلي كاين مخيم، نعلي بنادم كيجي كيبغي يريح مع والديه، يريح كيلقى البلاصه موسخه، كاين اللي كيجي مع نعرف كيجي مع الغداء ديالو، كيجي كيخلي داك الزبل تما صافي كيسالي كيمشي يهود، كيخلي داك الشيء مليوح تما، ديك الكياطان تما خايبين بزاف، ما كتعرفش واحد اش كيدير لداخل صراحه، ما كيجيب داك مخيم بنادم بزاف والدراري الصغار فهمتي، الوقت راه واعره هذاك الكياطان نقدر تبان لها شي واحد دايزي يقدر يجرها ولا يجر دري صغير، نعلي الصراحه داك الشيء صعيب، نعلي البحر كيبغي حاجه وحده، البحر كتجي معاك نعلي فهمتي، كتجي معاك شي حاجه نقيه البحر، ماشي جاي مهود جاي بوط جاي بمسائل تخرج على البحر وتخرج على مساكن كيضربوا في شماره، نعليك مكرفسين صراحه، يلاه شتهم دابا مساكن كتكرفسين بزاف، كيجمع من هنا عاوتاني يزيد شويه لقى الزبل بزاف، خاصهم يتكيسوا على الشاطئ صراحه. الناس الاكثريه ما كيحافظوش على هذا البحر وكيديروا كياطن وشي بحال كيجي بحال مخيم بحال فلا سويتو فلا جي السوق ولا جي شي موسم كيبقاو يديروا كياطن هنا وكي قلتي تشبا راسولات بلا ما كيبقاش يبان لك الشيء اللي قدامك، والناس صراحة انك جاي البحر غتجي معك باراسول، ولكن باراسولات هنا غتجي غتكري باراسول صافي غدوز وقايتي ديالك في الاخر غادي تجمع دوك الزبال وغادي كاين البلايص ديالهم غتمشي غتلوحهم في المكانة ديالهم، وكنوجه التحية خاصة لهاد الناس هادو صراحة يوميا كل نهار كنجينا هنا الصباح كنلقاهم كيجمعوا الزبال وكينظفوا